نتيجة لتدهور بيئة الأعمال ومناخ الاستثمار، يواجه المستثمرون في اليمن العديد من التحديات للقيام بالأعمال الخاصة بهم. ومن هذه التحديات: غياب الكهرباء كلياً، غياب سلطة موحدة، ازدواجية فرض الضرائب والرسوم. وقد أدت هذه التحديات إلى تراجع كبير في النمو الاقتصادي، مما أوصل اليمن إلى تصنيفها الحالي كرابع أسوأ دولة في مؤشر بيئة الأعمال لعام 2019. كما أدى الصراع القائم إلى إغلاق 26% من الشركات الخاصة وتسريح 40% منها لجزء كبير من عمالتها، رفض تعامل البنوك العالمية مع النظام المصرفي اليمني، انخفاض قيمة الريال اليمني من 215 ريال نظير كل دولار أمريكي في بداية 2015 إلى 590 في 2019. على الرغم من التحديات الكبيرة، إلا أن القطاع الخاص قد عمل على تخفيف آثار وتبعات تصدي مؤسسات الدولة، لترتفع بذلك مساهماته في الناتج المحلي الإجمالي. ولتحسين بيئة الأعمال يوصى بالتالي: تسهيل عملية فتح الاعتمادات البنكية لاستيراد السلع الأساسية، مراجعة قوائم البضائع الأساسية المحظور استيرادها، منح حوافز ضريبية وإعفاءات لفترات زمنية محددة من أجل الحفاظ على الاستثمارات القائمة حالياً، إعداد خطة عمل لدعم الصادرات وقائمة بمشاريع ذات أولوية للشراكة بين القطاعين الخاص والعام، قبول الاحتكام إلى القانون الدولي إلى حين توطيد مستوى الثقة في تطبيق القوانين المحلية.